الو الو. من بعد نسمعوا une très très belle chanson, hein. Ah, c'est dommage, hein. يعني اليأس اليأس. ناخذ مكالمة. الو نعم. الو. الو. Oui, مساء الخير. مساء النور. Ça va إرفان؟ والله الحمد لله، وانتم؟ الحمد لله. الحمد لله، alors. Bon, عيطت لك على ال sujet تاع اليوم باش نحكي لك على طيبة القلب اللي فيا. احكي لنا روحي. Bon, كنت نعرف ماشي كنت نعرف بنت عمي. هذه بنت عمي كشغل اختي. موس واحد يذبحنا. اوه يا مامي، والله حسيت روحي نهضر مع اوكريف ايه. والله لا العظيم، والله ماني نزيد فيها والله. D'accord, OK, d'accord، موس واحد يذبحكم ايه. كنا تحب ديرها انا français؟ كنت انا كنت نحب وليد عمي ايه. وهي كانت تحب خوه. عاودي لي برك اللقطه هذه، عطيتها هذه تاع ما وراء الشمس، عاودي لي اللقطه هذه. قلت لك انا كنت نحب وليد عمي اللي هو وليد عمها. وهي كانت تحب خوه. هي كانت تهضر مع خوه، انا ما كنتش نهضر معاه. D'accord. كانت هي شغل مرسول بيناتنا. مرسول ايه. ومن بعد هو وحده وحده بدا يجبد روحو، انا جيت لحق لي الخبر تقول لي ما يا ودي فيه وفيه وماشي مليح، وهو كمثله هو كذلك. جيت رحت تقول له هكاك ماشي مليحه وكذا. انا كي شغل كي بدات تحكي لي هكا جبدت روحي. راح. قلت بنت عمي ماشي حتكذب عليا، كي عاد هكا نجبد روحي، جبدت روحي. اني عشت بعدت عليه وعرفت عباد وعشت حياتي. عندها 6 شهور ولا 7 شهور نسمع باللي فلانه تخطبت مع فلان. مع اللي بعدتك عليه. ايوه. هذه تقولها خدمت لك تشيك، ضربتك بتشيك على ما جا. اقسم بالله يا خويا غير كي سمعتها ما حسيتش فيها، ما باب حطوها ليا فروها ليا، ما امنت. ايه لازم تامني، إيه هكذا كي الدور تقول يعني سيدتي وسادتي، تقول خلاص رجال تحيره تحيره يعني. ومن بعد تيك هكاك حتى كملت هذا اي تخطبت معاه دارت fiançailles، و t'imagines ماشي même pas هي عيطت لي قالت لي يا فلانه بنادم حيخطبني est-ce que نقبل ولا même pas باش هي قالت لي تخطبت. معليش، بصح انت عيطت لها قلتي لها وكيفاه؟ ما والله تامن جوت كامل نوا عيط لي هاني وشيت هاني وشيت، وانا نقول لها ايه ونراي عليها وقلت لها هذه ما تنخطب. وانت ما بالكش بلي مع هذاك الانسان؟ نعم. انت ما على بالكش، وانت ما على بالكش؟ لا دوكا لا كان على انا عرفت، انا جيت خطبها شهر موراها على بالي. عيطت لي اختو ماشي même pas هي اختو، قالت لي بنادم ما تخطبت مع بنادم. كيفاش كان رد الفعل تاعك؟ والله يا خويا إربون كي سمعتها ما امنتش، قلت لها ما كاش منها حتى عيطت لها confirmيت منها، قالت لي ايه، قالت لي وحشمت نعيط لك نقول لك. قلت لها علاش حشمتي تقولي لي؟ قلت لها ما كاين والو، قلت لها لو كان على بالك بلي كاينه عفسه من جهته ولا لو كان ما تقبليش اصلا به. قالت لي خطبت وكذا وهضرت معاه، وحنا مور ما جبتي روحك بشحال وحنا ما عندناش بزاف، مور ما جبتي روحك بشحال دخلنا في les sujets وهضرنا وكذا وكذا وكذا. قلت لها ربي يهنيك. دوكا juste كانت مازالني نهضر معاها و juste كانت نوط لي، والاخرى عيطت لي ما لهاش يا ربي ما تعيطت لي، واش قالت لي؟ قالت لي bon خويا عنده صاحبو وحايب يخطب، اذا حبيتي وحب وحده كي قالت لي تقول شيك عليك. قلت لها في قلبي بديتي الراجل. خلاص قولها انت جره صاي جره ما تربحش. بس ضميرها كاع ما يأنبهاش تاع malgré ديت الراجل صح زوجتها يعني. الله تحير تحير. اقسم بالله وتامن والله دوكاتيك ما عندي حقد من جهتها، مع والله كي تقول لي ماما خليها قولها ما ممكنش نطلع عليها ربي، الا دارتها بالحيله ربي راه يشوف، الا ما دارتهاش مسكين ممكن جات مكتوب، ولكن هاي ديك ال défaut تاع شي ناس يزيقوا ويهضروا في الناس ما يتحملوش المسؤوليه. كانت تحب خوه، كانت تقول لي parce que هو الكبير، هو الكبير. نسمع. والله غير كانت تحب خوه، والله. كانت تحب خوه وتزوجت بخوه. كي تزوجي انت، قالت لي parce que هو الكبير، انت تفوتي تزوجي الاولى ومن بعد تيك دي l'affaire. وهو وهو على بالو، هو على بالو بلي كانت. ما على بالو. شفت اما نساء خاوته كامل على بالو، نص خياته كامل على بالو، هو ما على بالوش parce que هو. نعيا نعيا، انا كي نسمع هكذا نعيا. واش عندهم في قلبهم؟ parking في قلبهم؟ واش كاين؟ Non. والله قال، شوف، هو كي داها ليماه قالها: يما عندي وحده حنقول لك عليها. قولي لا لا عليها، نرفد كابتي ونا نخمر كابتي ونعطيها من. هذا وليد عمك اللي هضر مع يماه؟ ايه، هكا قالها تقولي لا لا عليها، نرفد كابتي ونروح. هذا صارت له شغل تاع سمحي لي يما، هذه هي. والله العظيم. واش راح دير؟ هذه هي غريبة كره القدم تاع القلب، هذه هي. تحير. انا حكيت لنا مسلسل. لا ما ربحش لك على خير وخلاص، انا مشيت معاها بالنية و معليش، خليهم يعيشوا، خليهم يعيشوا، خلي. واش راح ديري؟ كل واحد واش كتب له ربي. واش راح ديري؟ كل شيء بالمكتوب. خويا والله الدنيا هذه والله ما يفهم، ماشي ثانيه، تسمى ديرة تعيشي بالحيله تاعك حتى عليك انت mal. ولكن في la saison زواج، ربي كما يبارك لك فيه، والله ما تقدري تعيشي فيه. ولكن في la saison 2 نسيو نعرفوا est-ce que خوه يعرف السر تاعها. والله ما يعرف اخو، لا خو اللي خطبها والله ما يعرف. هذاك فاش لو كان جات واحدة اخرى في بلاصتي. بيناتنا. لو كان راحت قالت له، انا قلت لها شوفي، قلت لهم. راني نهضر معاك، الو، راني نهضر معاك بيناتنا. نعم. Au fond، au fond. Au fond، au fond، هاكي حابة تردقيها. والله غير والو، والله غير والو. Au fond، au fond، au fond. والله غير والو، parce que علاش ما جاتنيش وانا كنت مازالني نحبك، شغل هذاك السيد ça y est جبت روحي، قلت هو ماشي مليح، بالك صح ماهوش يحبني وكذا، جبت روحي شغل درت حيخطب حيتزوج بصح كي جاتني من عندها هي اللي شوية قاستني. معليش معليش. ما في بالي حيتزوج حيتزوج، بصح كي جات هي بالذات اللي كنت نحكي لها وتحكي لي وكنا نقعدوا كيف كيف لي شوية غاطني. معليش، كلش بالمكتوب. C'est des choses qui arrivent، c'est compliqué quand même. يعني نسمعوا في واحد les histoires يعني compliquées، يعني ما.